هلو هلو، كالعادة رجعت لكم بأقوى recette brownies chocolat تعمل 66 كيف. شوفوا لي هيك البنة وهيك المنظر وبطريقة سهلة برشا. وني نستحقوا 4 كعبات عظم، عليهم 3 مغارف كبار سكر، نخلطهم لين يذوب هيك السكر الكل، وطاب باش نزيد sachet sucre vanillé، كيف كيف نعاود نخلط ونزيد الشوكولاتة. هوني 250 غرام شوكولاتة ذوبتها على 50 غرام زبدة، كيف كيف نعاود نخلط بالكدا بالكدا لين يتجانس هاك الخليط. وتوا نزيد 3 مغارف كبار فرينة نغربلهم بالكدا ونعاود نخلط كل شيء مع بعضه. وما تنسوش باش تحطوا ال four يسخن على 180 درجة. هوني انا عندي شوية شوكولاتة مهروشه باش نزيد على البراونيز، وكالعادة عاد دودو ما يغيبش على الكوجينه، لازم يعمل حاجة. هكا الخليط متاعنا يكون حضر. نجيب الطبق متاع ال four نحط فيه papier cuisson، وتوا نصب الخليط متاعنا وندخله لل four على 180 درجة مدة 25 دقيقة. وهكا البراونيز متاعنا يكون حضر. نقصو كيما انا نحب، les tranches كيما تحبوا نتوما، كبار صغار، انا قصيت des tranches كبار وباش نزينهم من الفوق بالشوكولاته باش يعطينا هاك المنظر المزيان. et voilà recette حضرت، ان شاء الله تكون عجبتكم. عطيوني رايكم في commentaire وما تنسوش like و follow باش يوصلكم الجديد الكل. وتوا ما يقعد كي نقولكم نهاركم زين ونهاركم اسعد الايام.